çok ucuz sataydınız hep. Ne sataysın? Düştü değil, düştü. Pazar düştü. Şimdi yani $5 ver. O da yazık. Demsinde dem. Yani sana yani ben. Ponyo veut devenir humaine. Humaine? Tu veux devenir comme ces créatures? Sasuke, dépêche-toi. Lisa, mon poisson, je vais l'appeler Ponyo. Lorsque ce puits sera plein, une eau nouvelle poindra du fond des océans. Et le cycle de l'humanité destructrice prendra fin. Elle n'a pas conscience des lourdes conséquences de ses actes. Ça va tout l'air d'un cimetière de bateaux, capitaine. Le chaos a déjà commencé. L'univers court à sa perte. Ne pleure pas, Lisa. C'est vrai que moi, j'ai promis à Ponyo de prendre soin d'elle tout le temps. Pourquoi ces gouttes d'eau qui coulent de tes yeux? On peut le voir ton secret. Son nom, c'est Ponyo. هشام بن خامسة مدير انفيروفيست مهرجان الفيلم بي فيستيفال دو فيلم انفيرونمونتال دو تونيزي. المهرجان هذايا عمره 4 سنين، احنا في الدوره الرابعه السنه. من الدوره هذيا بديناها صغيره وبدينا نكبروا ما شاء الله. اليوم عندنا دي بارتنير مهمين، السينماتيك تونيزيان اللي هما بارتنير الاورغانيزاسيون نتاعنا، مدينه الثقافه كلها على ذمتنا، تياتر دو الأوبرا اللي ساعدنا، السنتر ناسيونال دو سينما دو ليماج وزاره الثقافه، ولكن ايضا منظمات دوليه كما الامم المتحده سباراك اللي هي لاجونس يو ان انفايرمنت، دونك لاجونس لونفيرونمون تاع الناسيونز اوني، سفارات عديده، سفاره فرنسا الانستيتو فرونسي، سفاره كندا، سفاره اليابان،
الكونسيبت سهل، نختاروا افلام على مستوى عالمي مش نوريهم في تونس. عاده افلام ما تفوتش 3 سنين في العمر، شافت في اكبر المهرجانات ونالت جوائز عديده وما صارتش، والجمهور التونسي ما كانش عنده فرصه انه يشوفها، ولهذا هذه الفرصه مش يشوفها. مع السينما اللي هو يدوم من نهار 11 لنهار 16 جوان، عندنا 3 ايام 11 12 و13 في مدينه الثقافه. عندنا قريه بيئيه، القريه البيئيه هذه في الهول سنترال نتاع المدينه، نستدعاو ليترالمون نستدعاو فيها ناس كيما المنظمات نتاع المجتمع المدني في تونس، فما مؤسسات كيما لو سيرت مثلا، و دي انديفيدو. لي انديفيدو هذوما فما دي ارتيست يخدموا سور تو سكي ريسيكلاج، l'art à partir du recyclage, l'artisanat à partir du recyclage, les produits du terroir, la nourriture bio. هذوما كلهم يكونوا موجودين 3 ايام كل يوم من نهار الجمعه السبت والأحد من 11 تاع الصباح ل 5 تاع العشيه ل 6 تاع العشيه. نستدعاو الناس باش تجي حتى للولاد الصغار، خاطر فما ورشات نتاع تحسيس للولاد الصغار بالماريونيت، باللي زانيمو سوفاج دو تونيزي. فما فريمون برنامج مش العائله تجي الويكاند تنجم تتفرهد وفي نفس الوقت يكون سامباتيك وانتيليجون. من بعد ما نكملوا من تونس مش المهرجان يتحول في الجهات. بعد تونس عندنا 7 مدن، نبداو في الصيف باش نمشيو للمرسى، الجربه، عندنا جربه مستير. غاديكا باش نحطوا سال دو سينما اون بلان في وسط الجمهور، ومن بعدك باش نتنقلوا عندنا بنزرت في سبتمبر، صفاقس، مكثر، رديف. مهرجان يكون مصغر طبعا ولكن في نفس الكونسيبت، سينما، اكسبوزيسيون فوتو، فيلاج انفيرونمونتال. الخصوصيه نتاع التجول نتاعنا هذا انه المهرجان اللي اسمه انفيرو فيست تونيزيا كي يبدا في تونس، كي يمشي للجهات ياخذ اسم الجهه. في رديف يولي اسمه انفيرو فيست رديف، في بنزرت اسمه انفيرو فيست بنزرت، في جربه انفيرو فيست جربه. علاش؟ على خاطر خدمناه باش يولي ايفينمون لوكال، ونخدموا مع لي اسوسياسيون لوكال اللي غاديكا هما البارتنير نتاعنا وهما المسؤولين عليه مش احنا جماعه تونس. نعطيهم اللي يلزم المينيموم اللي هما البروغراماسيون، نلقاو الفلوس اتسيتيرا، الشارت جرافيك، ولكن لوبيراسيونيل هما اولاد البلاد يعرفوا المشاكل نتاعهم خير منا احنا، وما نجموا نعلموهم حتى شيء. بالعكس كي نمشيو لهم احنا نوليو واعيين بالمشاكل المحليه نتاعهم. اليوم في الدوره الرابعه حاولنا مش كل عام نجيبوا حاجه جديده. الحاجات الجدد عندنا فكره كبيره من الاول، ولكن فما حاجات تفرض نفسها علينا. مثلا في البرمجه تاع السينما قلت لك نحن نختاروا افلام على مستوى عالمي، افلام لوفرتور والكلوتور نتاعنا السنه افلام فازوا بالاوسكار عام 2020 و 2021. عندنا فيلم فاز بالاوسكار شهرين التالي، فيلم دوكيومنتير. دونك في البرمجه نتاعنا نحاولوا مش نحطوا ايضا افلام توانسه والافلام تاع المنطقه مثلا في المغرب العربي، ولكن ما فماش افلام على الاسف، افلام بالريغور سيانتيفيك ونفهمها. صعيب احنا افلام ناخذوا فيها من عند ناشونال جيوغرافيك ونتفليكس معناتها ماشين دو غير كبيره، يلزمها فلوس ويلزمها وقت وجهد. فقررنا انه مش نبداو السنه ورشه تاع عمل ان اتولي دو ديفلوبمون دو فيلم انفيرونمونتو. الشباب التوانسه السينمائيين اللي عندهم فكره نتاع فيلم يخص الانفيرونمون البيئه ينجموا يشاركوا في الورشات نتاعنا، يعملوا طلب بالبروجي نتاعهم باش نبعثوا عن قريب باش نعملوا لونسمون لابيل ا بروجي منه هو باش نختاروا 10 ولا 12 بروجي. في الصيف في جويي باش نعملوا سيسيون دو ترافاي ا ديستانس معنا دي اكسبير من بلدان اخرى، ومن هذوك باش ناخذوا 6 افلام في اكتوبر فان سبتمبر ديبي اكتوبر، مازلنا ما قررناش. باش نستدعاوهم لتونس ومش نستدعاو لي زيكسبير انترناسيونال. الو لي زيكسبير انترناسيونال سافا دي سيناريست، دي برودكتور، ناس تخدم مع المهرجانات الكبار. عندنا دي كونتاكت في كندا مع مهرجان تورونتو، في فرنسا، برلين، فينيز، فما لونيون اوروبيان تدعم فينا ايضا في الموضوع هذا.
ولي زيكسبير هذوما باش يجيو لتونس باش يساعدوا يخدموا على الورشات، مش الديفلوبمون، مش البروجي يولي دون اون فاز ينجم يتعدى للفاز اللي بعدها، مش يلقى الفلوس بالكدا، مش يتصور اتسيتيرا. هشام درويش، صفتي الفنيه في اللقاء هذا حكواتي. مشاركتنا انا والفنان المسرحي استاذ المسرح فارس العفيف هي ورشه الحكواتي بالعرايس فيما يخص الكونسيبت اللي عليه المهرجان هو انفيرو فيست، يعني كيفاش نحسوا الاطفال عن طريق الحكايه وعن طريق فن العرايس، كيفاش تصير الريسيكلاج تاع البلاستيك، كيفاش تصير الحفاظ على السلاحف البحريه وقيمتهم البيئيه باش نحافظ عليها. يعني ورشه فيها انيماسيون، فيها المرياج والعرس بين الحكايه وفن العرايس. بالنسبه للريسيكلاج تاع البلاستيك انطلاقا من لمسات فنيه للفارس العفيف، عملنا ديو مزيان برشا ضر للجهات، وبالحق كان ثم تراس تلقاوها توا على فيش اللي موجوده توا على المهرجان، هي انتاج عرايس من خلال حكايه مد بوزه للعروسه. يعني الطفل بعد ما يكتشف وياخذ الريسيكلاج من الكدبابس اللي زال الانتفاع بها في عود الطيش في الكياس، نعاودوا نخدموها بطريقه تنشيطيه تحشيشيه ويروح بعروسته اللي كانت دبوسته.